هكذا يعيش الأمير الحسين بن عبد الله الثاني حياته مع زوجته الأميرة رجوى الحسين. يعيش ولي العهد الأردني الأمير الحسين بن عبد الله الثاني حياة تجمع بين الواجبات الملكية والتركيز على تمكين الشباب والعمل التطويري إلى جانب حياته الشخصية كزوج للأميرة رجوى، حيث يظهر في المناسبات الرسمية ومشاريع تنمية الشباب، مع اهتمام خاص بالتعليم والابتكار والعمل المجتمعي، بالإضافة إلى جوانب من حياته اليومية الخاصة التي تظهر اهتمامه بالرياضة والثقافة. تتميز حياة الأمير الحسين ولي العهد بكونها مزيجا من المسؤوليات الرسمية الجسيمة التي تتطلب التزامه بخدمة وطنه وشعبه إلى جانب جوانب شخصية تعكس اهتماماته الشبابية والعائلية. المهام والمسؤوليات الرسمية: بصفته وليا للعهد ورائدا في القوات المسلحة الأردنية، يشارك الأمير الحسين في مجموعة واسعة من الأنشطة والمهام الرسمية. العمل العسكري: يحمل رتبة رائد في الجيش الأردني ويشارك في التدريبات العسكرية. الدبلوماسية واللقاءات: يمثل الأردن في اللقاءات الدولية مثل لقاءاته مع القادة ورؤساء الدول، ويشارك في جلسات مجلس الأمن الدولي. مؤسسة ولي العهد: يشرف الأمير على مبادرات المؤسسة التي تهدف إلى تمكين الشباب الأردني في مجالات المهارة والابتكار والقيادة. الأنشطة المحلية: يقوم بزيارات ميدانية لمختلف محافظات الأردن ويلتقي بالمواطنين لدعم المجتمعات المحلية. الحياة الشخصية والاهتمامات: بعيدا عن الأضواء الرسمية، يتمتع الأمير الحسين بشخصية شابة ومرحة وله اهتمامات متنوعة. الحياة العائلية: متزوج من الأميرة رجوى الحسين وله منها ابنة وهي إيمان. يظهر ارتباطه القوي بعائلته وخاصة والديه الملك عبد الله الثاني والملكة رانيا. الهوايات: يشارك أفرادا من العائلة المالكة حول العالم علاقات صداقة، ويحب كرة القدم والطبخ والمغامرات والموسيقى. التعليم: تلقى تعليمه في الأردن وتخرج من جامعة جورج تاون في الولايات المتحدة وأكاديمية ساندهرست العسكرية الملكية في بريطانيا. باختصار، يجمع أسلوب حياة الأمير الحسين بين الانضباط العسكري والمسؤوليات القيادية والعمل الاجتماعي لخدمة الشباب مع الحفاظ على حياة شخصية نشطة ومليئة بالهوايات والروابط العائلية.